السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا نبات جديد هنتكلم عنه عن استخداماته وازاي هو مفيد للجسم. النبات دوت هو نبات العرقسوس. نبات العرقسوس يعتبر من النباتات المعمرة، وهو ينبت في كثير من بقاع العالم مثل مصر وسوريا وآسيا الصغرى، وبنستخرج من جذور الشجرة مادة العرقسوس، وهي أكثر حلاوة من السكر العادي، ويمكن مضغها. وهناك 12 نوع من العرقسوس تختلف في الطعم، ويستخدم كنوع من المشروبات الخاصة عند المسلمين في شهر رمضان لما فيه من فائدة كبيرة. والعرقسوس له أهمية كبيرة في الطب القديم، وهذا النبات له قيمة علاجية عالية، وكان يطلق عليه شفاء وخمير لما له من تأثير شافي في العديد من الأمراض مثل أمراض الجهاز الهضمي، فهو فعال جدا في علاج قرحة المعدة. وهناك فوائد أخرى للعرقسوس لجسم الإنسان. نجد أن العرقسوس يساعد على تنشيط الدورة الدموية داخل جسم الإنسان، ويقوم على تقوية الجهاز المناعي، كما يساعد على تنظيف جسم الإنسان من السموم خاصة الكبد، وذلك من خلال إفراز مادة مضادة للأكسدة. ويساعد أيضا العرقسوس على علاج العديد من الأمراض مثل الالتهابات الروماتيزمية، كما يساعد في إدرار البول وتقليل العطش في الأجواء الحارة، كما أنه يعمل على ترميم الكبد، ويعد مفيدا جدا للقلب حيث يمنع الإصابة بخفقان القلب ويقوم بتنظيم ضرباته، كما أنه يقي من أمراض القلب المختلفة، ويساعد أيضا في تنقية الدم، كما أنه مفيد في حالات الإصابة بأمراض فقر الدم ونقص الحديد، حيث يعمل على زيادة كرات الدم الحمراء. ومن الفوائد الهامة، يستخدم العرقسوس في علاج مشكلات الجهاز التنفسي، ويتم أخذ العرقسوس كمكمل غذائي عن طريق الفم، حيث أنه يحفز علاج الجهاز التنفسي، إضافة إلى استخدامه للتخفيف من وجع الحلق وأعراض الربو، كما أنه يقلل من الإجهاد الذي يحدث بسبب الغدة الكظرية، كما أنه يستخدم في علاج السرطان والقضاء على الخلايا السرطانية. وللعرقسوس خصائص مهمة، أنه يستخدم لعلاج الالتهابات الجلدية، إضافة إلى أنه مضاد لبعض أنواع البكتيريا المسببة للعديد من الأمراض البكتيرية مثل البكتيريا العنقودية. ولو تطرقنا للاستخدام العرقسوس وفوائده للنساء، لنجد أنه يساعد النساء على التخفيف من تقلصات الدورة الشهرية، كما أنه يساعد في التخفيف من حدة أعراض الطمس أو سن اليأس بما فيه من الهبات السخين. والآن سوف نتكلم عن فوائد العرقسوس للشعر. يعمل منقوع العرقسوس على تقوية بصيلات الشعر من الجذور وحتى الأطراف، ويعتبر علاج جيد وطبيعي لتساقط الشعر والتلف والإضرار الناتج عن الصبغات، كما أنه يساعد على تأخير ظهور الشيب، ويعمل على ترطيب الشعر عبر تدليكه، ويمكن استخدامه كغسول للشعر من خلال مزجه بكمية من خل التفاح للتخلص من القشرة والفطريات التي تصيب الشعر، ويساعد على زيادة كثافته وزيادة طوله في وقت قياسي. ويستخدم أيضا للبشرة، كما أنه يعمل على تجديد خلايا البشرة، وذلك لاحتوائه على أحماض تعمل على التخلص من الجلد الميت
ويساعد أيضا على علاج الحبوب البشرة، فهو مفيد جدا للبشرة الدهنية، كما يساعد على علاج الالتهابات التي توجد بالبشرة والأمراض الجلدية مثل الإكزيما، وذلك لاحتوائه على عناصر مضادة للالتهابات، ويساعد على التخلص من البقع الداكنة والتصبغات الجلدية في البشرة التي تحدث نتيجة التعرض لأشعة الشمس، كما يساعد على تفتيح لون البشرة بشكل طبيعي. عندنا تحذيرات للعرقسوس، بما إنه مفيد ولكن له محاذير يجب أن نتعرف عليها في الحالات الآتية: أثناء الحمل، حيث يؤدي تناول العرقسوس إلى حدوث تقلصات داخل الرحم. لا يجب تناول العرقسوس أثناء الرضاعة، حيث أنه يؤدي إلى تقليل كمية الحليب للأم. لا يجب تناول العرقسوس من قبل مرضى القلب ومرضى سرطان الثدي، فهذا خطر جدا عليه.